بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. الحمد لله رب العالمين، وحسبي الله ونعم الوكيل، ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. اللهم إني أبرأ إليك، اللهم إني أبرأ إليك من حولي وقوتي إلى حولك وقوتك. اللهم إني نويت بالصلاة على النبي صلى الله عليه وسلم امتثالا لأمرك وتصديقا لنبيك سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، ومحبة فيه وشوقا إليه وتعظيما لقدره ولكونه أهلا لذلك، فتقبلها مني بفضلك وإحسانك، وأزل حجابك الغفلة عن قلبي، واجعلني من عبادك الصالحين. اللهم زده شرفا على شرفه الذي أوليته، وعزا على عزه الذي أعطيته، ونورا على نوره الذي منه خلقته، وأعل مقامه في مقامات المرسلين، ودرجته في درجات النبيين. وأسألك رضاك ورضاه يا رب العالمين، مع العافية الدائمة والموت على الكتاب والسنة والجماعة، وكلمة الشهادة على تحقيقها من غير تغيير ولا تبديل. واغفر لي ما ارتكبته بمنك وفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. وصلى الله تعالى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري، واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. صلى الله على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم
إنك حميد مجيد. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وبارك على سيدنا محمد وأزواجه وذرياته كما باركت على آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله كما صليت على سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت وترحمت على سيدنا إبراهيم في العالمين. اللهم وتحنن على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم في العالمين. اللهم وسلم على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما سلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم إنك حميد مجيد. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار وقنا عذاب الحشر وقنا عذاب القبر وقنا عذاب القرض وقنا عذاب الميزان. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم ارحمني كما رحمت أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم ارحم وتجاوز عن أمة محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أعطنا ما أعطيت محمدا صلى الله عليه وسلم من كثرة الصلاة ومن كثرة التهجد ومن كثرة الأعمال ومن كثرة أعمال الخير. اللهم خازن علمك المخزون وشهيدك يوم الدين وبعيثك نعمة ورسولك بالحق رحمة
اللهم تقبل من شفاعة النبي صلى الله عليه وسلم في حقي. اللهم تقبل منا أعمالنا الصالحة واغفر لنا واغفر لأبوينا واغفر لآبائنا واغفر لأجدادنا. اللهم طهر قلوبنا من جميع الآفات والبليات. اللهم تقبل منا دعوتنا في هذا الشهر. اللهم تقبل منا أعمالنا في الخيرات. اللهم ول علينا خيارنا ولا تول علينا ذنوبنا ولا تول علينا أشرارنا. اللهم أثلج صدري بكثرة القرآن والتلاوة. اللهم أثلج صدري بالحديث. اللهم أثلج صدري بكثرة الدراسة. اللهم لا تجعلني محتاجا إلى عبادك واجعلني محتاجا إليك، ولا تجعلني محتاجا إلى عبادك، فإنك أرحم الراحمين. فإنك أرحم الراحمين. فإنك أرحم الراحمين. اللهم تقبل منا هذا الدعاء وعليك التكلان، ولا تجعلني لقمة للكافرين والظالمين والمنافقين والخاسرين. اللهم أيدني، اللهم أيدني، اللهم استعملني، اللهم استعملني لأعمال الإسلام والخير، لأعمال الإسلام والخير، لأعمال الإسلام والخير. ربنا تقبل منا قراءتنا وتجاوز عنا. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما تحب وترضاه له. وصلى الله تبارك وتعالى على خير خلقه محمد وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا كثيرا.